شاء الله نعلمك كيفاش تسوق من A حتى ل Z. كيفاش كنزيدو؟ هاك حنا غنوصلوا لهاد النقطة هادي، كنديماريو في الاول. هايدا هاي قلنا لك افتح الطريق، افتح الطريق وحيد من هنايا. جمع لي التطرة ورجع من جيتي. هاد الغابة ما كيدخل لا حتى شي واحد، عندك تندم. احنا عاشوا، شكون اللي غيدم؟ واش حنا ولا انت؟ ما بغاش يخلينا ندخلوا وعاد قال لي غتندموا. كيف غندموا؟ انا غنوري شكون غيندم، انا ولا هو. كيف انت قلت غتندم عمي عبد السلام؟ ها. باش نعلمك تقول عمي عبد السلام ما يدخلش للغابه. عمي عبد السلام ما كاينش اللي يقول له ما تدخلش، باش ندخل لك دباله في راسك. العساس البري راه تقتل عمي عبد السلام والرجال ديالو. اوكي. باش نعلمك تقول لي ما ندخلش. يلا افتح الطريق. يعني سير بشوية وانا نخرج بشوية، يعني سير سير برافو، سير سير برافو عمو ديالي، سير سير برافو، سير ضرب الدورة ديالك واش، سير زيد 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 برافو، زيد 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 وقف برافو. دابا كتكون تعلمتي مزيان. هايدا كنخرجوا في خريجة ديالنا. يوسف، يوسف كتسمعني؟ واحد سيمك لاباس؟ كتسمعني؟ كنسمعك. العساس البري راه مات، قتلوا عمي عبد السلام والمافيا ديالو. كيفاش؟ عمي عبد السلام والرجال ديالو راهم دخلوا للغابه. قتل العساس ودخل للغابه؟ وراه الدراري ديالهم دايرين الغابة كاملة. دابا غنعلم الشاف دابا. قال لك ما ندخلش للغابه، انا ما ندخلش للغابه، ندخل عين ونخرج من الوهافاي. شوف شوف شوف. نعم اسيدي. الروينه وقع في الغابة. شو واقع؟ عمي عبد السلام مالو؟ قتل المهدي وفتح البرية، راه ودخل كيعمل طواجن في الغابة واشعل العافية في الغابة ويحرقها. شعل العافية. اشعل العافية. عيط لمحمد الحداد دابا. كون هاني يا استاذ، دابا نعيط لمحمد والفريق الامني ديالو غنطلعوا ليلو دابا. دابا. يلا. بطاطا مقشره معوض هذه. قشرة معاود. الله قشر جنابك وجه النحس. الو، واش كتسمعني؟ الو oui، شكون معايا؟ واش عناصر الامن محمد هادو؟ oui، عناصر الامن محمد هادو، ياك لاباس؟ بغينا الدعم منكم دابا تجي، وراه داك المجرم د عمي عبد السلام هجم علينا في الغابة. كيفاش؟ راه ماشي بوحدو، راه مع عصابة وعيشعلوا العافية في الغابة. جريو وعتقوا. دابا حنا معاك، تهربنا من هجوم، يلا démarrer دغيا. مشينا؟ مشينا يلا. يلا. هاد الطاجين عيط لها يا سلامة عبد السلام. اسمع الكسوة ديالك هي ما تشعل فيك العافية وتموت هافاي مقرمله. صلاح نشوش عليك بدار الطلا ونصوت عليك الراس نتمرك هافاي. انتم حديو راه فاش كاين واش ما تحديو فيها باش ما قتل شي واحد فيكم. جوج يمشوا هكذا، جوج يجوا معايا هنا. والله طرد الطاجين هبطوها من هافاي. فين هما يوسف؟ فين هما؟ راه هو في شعل العافيه. تحركوني تبعوني. ده الطاجين جمالح في حوشك. تحركوا. الله فضيحه عبد السلام، عيقتلوني. خذ الكره طايبه وتحارب معايا. ليش نموت؟ ما خصكش تموت، الله يلعن الجدل بابك. طيب ما هو الحبيبه؟ الطاجين د عمي عبد السلام ها هو، ما عرفتش واش مات ولا باقي، ولكن غنعيط للشاف غنقول له راه مات صافي. رئيس. واش كتسمعني الشاف؟ من درا قتلتهم كاملين ولا خليتو شي واحد؟ راه العصابه د عمي عبد السلام راه ماتت. استناهم كاملين. وهذاك عمي عبد السلام شنو عملتو معاه؟ حتى ديك عمي عبد السلام راه مات، كون هاني الاثر ديالو ما بقاش. كيف عمي عبد السلام مات؟ انا ما نوري الجدار د والديك. ومزيانه ملي قتلتو عمي عبد السلام ما خليتوش شي حاجه تما بعداك. كون هاني. استناهم كاملين. يلا مزيان مزيان. عمي عبد السلام باينه غيكون مات، الاثر والحس ديالو. الجدار د والديك لا تسمع عمي عبد السلام، انا عندي سبعه د الرواح في حلقي. ايما ايما. كيف غنعملوا باش نخرج من هاد الغابه؟ انت باقا عايشه اللفعه، باقا ما موتي. عبد السلام ديالي الحمد لله ملي بقيتي لي بالروح. انا المراه اللي ما توقفش معايا في السعاده الشده ما عندي ما قيمه جدار د والديها. الحباب ديالنا هنا كتكون النهايه ديال الفيلم ديالنا، كنتمنى يعجبكم هذا الفيلم هذا. هذا الفيلم هذا تحت اشراف منتزه عينتين قريه الزمجات. طبيعة الحال أخي سفيان، شكرا لك بعد على التقديم وعلى التصوير وعلى هذا الشيء الرائع اللي عملتي. أولا هذا الفيلم القصير عنده رسالة توعوية توحي ولا توعي الناس بالأهمية ديال الغابات في جميع المناطق وربوع المملكة ولا في العالم كامل، أهمية الغابة وطريقة الحفاظ عليها، وأن الحرائق هي واحد الحاجة اللي كتدمر الغابة. تقدر الغابة بقات معمرة ل 100 عام 200 عام فيها تقدر تمحيها في لحظة. حنا من خلال هذا الفيلم هذا بغينا نوصلوا رسالة للمشاهدين، ربما كان فيه فيلم فيه الاكشن فيه هذه، ولكن هذا الشيء كامل كان لفت الانتباه باش نوصلوا هذه الرسالة هذه. كما قال لكم الاخ يوسف، هذا الفيلم هذا فيه رساله، يعني خصنا نحافظوا على الغابه. المهم هذه هي الرساله ديالنا، كما كنقول لكم دائما الغابه خصنا نحافظوا عليها، حيت هي النعمه، يعني واحد الحاجه اللي كتعطينا الاكسجين بزاف د الحاجات. الغابه واحد الحاجه اللي هي نعمه، يعني لما كانتش الغابه ما كاينش الاكسجين. المهم حنا كنتمناو هذا الفيلم هذا يعجبكم وتخليونا شي partage شي abonné ما عندكم. هنا في قرية الزميج مرحبا بكم تعيشوا هذه المتعة هذه وهذه الرياضة هذه اللي فيها بزاف ديال المغامرات وغادي تعيشوها ان شاء الله، وبالخصوص متابعين ديال عمي عبد السلام فعندنا عرض ليلهم خاص. مرحبا بكم. تحياتي لكم تحياتي. من قريه الزميج.